Hello، كيفكم يا أول؟ شو أخباركم؟ شو عاملين؟ How are you؟ كيف حالكم؟ Okay, let's see. اليوم رح ناخد skills time. Open your class book. كتابك الملون. Class book. Class book page 18. 18. يلا skills time، وقت المهارة. The title، اليوم رح ناخد قصيدة. Poem، قصيدة. هاي القصيدة what's the title؟ شو العنوان؟ العنوان my favorite. My favorite يعني مفضلاتي، مفضلاتي، أشياء أنا بحبها. قولوا لي إياها. My favorite، مفضلاتي. My favorite، مفضلاتي. يلا نقولوها. وقف الفيديو ونقول الكلمة وخلينا نبلش. Okay, my favorite. أول فقرة، first paragraph. هيو في بين كل فقرة وفقرة فراغ، فأنا هيني في أول فقرة. What's my favorite toy? My favorite one of all. Is it my scooter? Is it my doll? No, it is my orange ball. Okay, إذا what's my favorite toy? What's my favorite toy? شو هي لعبتي المفضلة؟ لعبتي المفضلة. My favorite one of all، يعني أكثر وحدة بحبها من بين الكل. One of all، وحدة من بين كل شيء. Is it my scooter؟ هل هو سكوتري؟ Is it my doll؟ هل هي لعبتي؟ No، لا أبدا، ولا واحدة من هدول. It is my orange ball. هي كرتي البرتقالية. إذا أكثر لعبة هي بتحبها is it شو؟ Orange ball، كرتها البرتقالية. سالي بنتي أنا كمان أكثر لعبة بتحبها هي الكرات، كثير بتحب الكرة وبتكون تحكي عنها كرة كرة زي هيك. تمام، شوفوا لي الفقرة الثانية. What's my favorite color؟ ما هو لوني المفضل؟ What do you think؟ شو بتتوقع؟ What do you think؟ شو بتتوقع؟ Is it yellow؟ شو يعني yellow؟ أصفر. Is it yellow؟ هل هو الأصفر؟ Is it white؟ هل هو الأبيض؟ No, it's the color pink. I love pink so much. أنا كثير بحب ال pink. إذا لونها المفضل هو pink. Pink. أفرجيكم إشي، اليوم جايبة كتبكم، الكتب تبعتي أنا تبعت الإنجليزي معي بشنطة لونها pink، كثير بحبها، استنى أفرجيكم إياها. Look, my pink bag, my pink bag. I love it so much. أنا كثير بحب اللون ال pink. Okay, let's see. إذا أكثر لون هي بتحبه not yellow, not white. What is it? شو هو؟ It's pink. إنه اللون الزهري. Yes. All girls. كل البنات بيحبوا اللون الزهري. I think كل البنات، صح؟ طيب اللون اللون هذا عقلي بالالوان. شوفوا ال paragraph number 3، الفقرة الثالثة هي What's my favorite animal؟ شو هو الحيوان اللي بتحبه؟ Try to guess the word. حاول تخمن الكلمة. Guess يعني تخمين. اكتبوها، تمام؟ هي هيها. هاي هي الفقرة، السطر الثاني بالفقرة الثالثة الأخيرة. Guess هيها G U E S S معناها تخمين. تخمين هاي كلمة جديدة فاكتبوها عندكم. حاول تخمن the word، الكلمة. حاول تخمن اسمه، اسم هذا الحيوان اللي هي بتحبه وبتفضله. Okay. Is it a zebra؟ بتعرفوا شو يعني zebra؟ أول بتعرفوا شو يعني zebra؟ Actually you must know it. أكيد لازم تكونوا بتعرفوها. شو يعني zebra؟ حمار وحشي. طيب is it zebra؟ Is it a cat؟ فهي بتحكي no, it's a lovely bird. Lovely. شو يعني lovely؟ شوفوا lovely يعني كيف بدي اشرح لكم اياه؟ Lovely bird يعني هو زي عصفور كثير كثير هيك بنغنش القلب، كثير حباب هيك محبوب، هيك lovely محبب، شيء هيك كلياته حب وعواطف. Lovely مثل cute، مثل انه ناعم، حلو، بجنن، محبوب، هيك محبوب. Lovely bird او محبب، محبب ونقولوها. تمام؟ Lovely like cute، مثل شيء هيك كثير cute كثير حلو. Okay، lovely bird اللي هو عصفور محبب لإلي وكثير cute وحلو. اخر شيء، اخر كلمتين هدول بتقول لك اسمها هولي. هولي اسمها هولي. هولي age 7، عمرها 7 سنين. هيوتها شوفوها، هاي هي. How is it cute؟ كثير كثير حلوة صح؟ How is she? Okay. My favorite toy is، طلعوا هذا 3، number 3، شوفوا لي اياه. My favorite toy is a، أكثر لعبة هي بتحبها. What is it? Is it a ball? Ball. Yes, ball. محلولة. طيب طلعوا لي على الثانية. My favorite color is، شو لونها المفضل؟ اكتب على اللوح يلا. Is it pink? Pink. لونها المفضل pink، اكتبوها بالفراغ. Okay؟ Pink. Pink. طيب اللي بعدها my favorite وفراغ is a bird. طيب هي بتحكي انه my favorite، الاشي اللي انا بحبه فراغ is a bird. ال bird شو هو؟ Color. طيب type of food، نوع من انواع الاكل. طيب هو عبارة عن toy، لعبة. طب شو هو؟ هو animal. So my favorite animal، هي الفراغ الثاني animal. Animal is a bird. Is a bird. هي الفراغ الثاني وهي الفراغ الأول. Okay؟ Okay؟ ونقولوهم. أولا أنا كثير اشتقت لكم. كثير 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 اشتقت لكم. Yes yes yes، خليكم تنقلوا. If you happy and you know, clap your hand. If you happy and you know, clap your hand. If you happy and you know, then you really want to shout. If you happy and you know, clap your hand. Toot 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 toot. Train. Okay, let's see. هنروح اللوح ونكمل. شوفوا لي هاي الصفحة، هاي الصفحة كالعادة listening بدنا نسمعها على السي دي. بتفتح السي دي على الكمبيوتر، بتحله عن طريق شو؟ عن طريق السي دي. بتفتح السي دي على الكمبيوتر وبتحله عن طريق السي دي. بتفتح السي دي على الكمبيوتر بتحله عن طريق ال CD. Okay، بتفتحوا يعني وتحلوا عن طريق السي دي لانه بدك تسمع وتوصل. Okay، هسا اذا مو حابب تفتح السي دي وغلبه، في على اليوتيوب اكتب Family and Friend 1 Unit 2 واحضر هناك، قدمها للدقيقه اللي فيها هاي ال listening واسمعها. You can do it perfectly, you can do it. Okay, let's see. شوفوا لي هاي ask and answer about you، اسأل وجاوب. What's your favorite toy؟ بحكي لك عن طريقة السؤال وطريقة الجواب. ف لما أنا أسألك what's your favorite وأسألك عن شيء، مثلا what's your favorite food, what's your favorite drink, what's your favorite coffee, or what's your favorite type of coffee, what's your favorite color, what's your favorite toy, what's your favorite place. لما أسألك عن الأشياء اللي أنت بتفضلها بالحياة you must answer me in this way. تحكي لي it's a, it's a. So أعطيكم أمثلة، 3 أمثلة وبتكونوا فهمتوا. ركزوا معي عشان تفهموهم بسرعة. What's your, what's your favorite, what's your favorite food? شو هو أكلك المفضل؟ What's your favorite food؟ بدي أجاوب على هذا السؤال. شو بحكي؟ بحكي زي هيك، دائما دائما بتنزل هيك. It's a، وبنكتب الاشي اللي بحبه، مثلا apple، أو مثلا fish، أو orange، و et cetera. Okay، إذا بحكي it's a، it's a، وبكتب الاشي اللي بدي إياه. تمام؟ تمام. طيب كمان شغلة، هاي حكينا إحنا ثلاث أمثلة، طلعوا ما أتفهوا، كثير تافه يا مس، كثير سهل. What's your favorite، خلينا نحكي color. What's your favorite color? What's your favorite color? My favorite color، شو بنحكي؟ It's a، it's a، أنا my favorite color is a pink. It's a pink. انتم ملاحظين اشي؟ بنترك it's a هيك، هاي مسلمات بتنزل زي ما هي، it's a، وبس بنلعب هون بالجواب، حتى صيغة السؤال ما بتتغير. شوفوا أنا شو بمحي، بمحي بس الجواب الأصلي وما بمحي السؤال، يعني بتركه زي ما هو. What's your favorite؟ هذا زي ما هو بضله. بنحكي what's your favorite، ما هو الشيء اللي انت بتفضله؟ مثلا what's your favorite toy؟ أنا بدي أجاوب عن حالي، شو هي لعبتي المفضلة؟ لعبتي المفضلة هي it's a doll. فعليا أنا جد عندي لعبة، هاي اللعبة هيك هالقد هيك ولونها أزرق، مسميها صفا. هاي اللعبة جتني هدية من صاحبة لإلي أيام الجامعة، كنت بتذكر قربت أتخرج، وجابت لي لعبة صغنونة هالقد هيك لونها أزرق وكثير بحبها كنت، واسمها صفا، سميتها أنا صفا. It's my favorite doll. هاي هي لعبتي المفضلة. So, what's your favorite toy? It's a doll. It's a doll. أنا بس غيرت هون. مثلا بتيجي ليان بتقول لي my، إنه it's a مش doll، مثلا it's a bike. مثلا هي بتحب الدراجات فبتقول لي bike. أو مثلا بتيجي ميرا بتقول لي it's a ball. It's a train. Train. ومثل هيك، تمام؟ إذا بنخلي it's a مثل ما هي، ودائما الجواب بعد it's a، okay؟ إذا it's a هي إشي ما بتغير، إشي بضله ثابت بنجاوب فيه. What's your favorite؟ بنحكي it's a وبنعطي الجواب، okay؟ Okay، خلينا نجرب كمان مثال. What's your favorite إيش؟ Your favorite place، مكاني المفضل. Sorry, place. Place, my favorite place، مكاني المفضل. خلوني أفكر. مكاني المفضل هو، بصراحة ناسية اسم المكان، لكن هو بيجي بطريق المطار. So I think إنه طريق المطار في مكان هناك كثير بحبه، فهذا هو المكان المفضل. فشو بدنا نحكي؟ شو بدنا نحكي؟ شو اسمه؟ حتى ناسي اسمه. Okay، رح نحكي إنه عمان، لأنه هو بعمان. So it's عمان. What's your favorite place? It's عمان. مثلا نكون specific أكثر، مكان مفضل مثلا Dead Sea، هيك احنا specific. Dead Sea. مكان مفضل بالنسبة لإلك أنت مثلا my home كطفل، أكثر مكان بتحبه بيتك مثلا، it's a my home. أو مثلا it's a عقبة. Okay, like this، مثل هيك. هاي بالنسبة للقاعدة تبعت لما نسأل شو بدنا نجاوب. شوفوا التمرين اللي بعده. Circle the word، بده اياك بس تتعرف لي على الفرق بين الحرف والكلمة، فأنت بس بدك تحط دوائر على الكلمة. ناخذ أول مثال، This is my bike محلولة. ثاني مثال اللي هي number 1، شو كانت الجملة؟ This is my teddy. This is my teddy. This is my teddy. شوفوا لي this كلمة circled، حط عليها دائرة، is كلمة، my كلمة، وال teddy كلمة. So 1 2 3 4، 4 word، أربع كلمات، أربع كلمات. طيب number 2، خلينا بدل ما نكتبهم على اللوح نحلهم على الكتاب. This is your scooter. This كلمة حط عليها دائرة، is كلمة حط عليها دائرة، your كلمة حط عليها دائرة، سكوتر كلمة حط عليها دائرة. طيب بس مثل ما أنا بعمل معاكم بالصف بدي أعمل معاكم هلا. انتوا هيك فهمتوا الفكرة، ماشي؟ بدي إياكم تكملوا الباقي لحالكم، واعتبروني زي كأني قاعدة بلفلف عليكم هيك بالدروج. تذكروا كيف كنت قاعدة ألفلف عليكم بالدروج؟ نفس الفكرة. فانتوا هسه بدكم تكملوا السؤال هذا لحالكم، وبدي اشوفكم وانتوا قاعدين بتحلوه هلا. هلا انتوا فهمتوا هلا كل كلمة بتحط عليها دائرة، يعني مثلا it's، it's كلمة number 3 انا، it's كلمة، your كلمة، red كلمة، bike كلمة، four words. طيب اللي بعدها four، it's كلمة، my كلمة، yellow كلمة، و ball كلمة. اخر تنتين يلا حلوا لي اياهم انتوا. That's all for today. Thank you first grade. Wish you safety always. Bye bye. Miss you so much. Bye.